تقطع الخيط. ها شنو يعني ما تعرف تحكي؟ اي شوية. لعد انا اريد ازوج ولدي بس اثنين الكبار، لان الصغير بعده يدرس. اريد اخطب بس ذني بناتك الثنين. ها يلا ماشي okay. حتى واذا انقطع الخيط رجعي عدي وتعملي مرة ثانية. حبيبتي شو تقول بنتك الثانية؟ تقول هسه واذا انقطع الخيط رجعي عدي واستعملي مرة ثانية. شنو هم ما تعرف تحكي؟ اي بس شوية، يعني مو مثل اختها. ها حبيبتي انا اريد ازوج بس الكبير، لان الثاني حاجزت له بنت اختي. اريد اخطب بس هاي بنتك الثالثة. بنات مو دالت امي لا تحتون؟ ما حكينا هواي، كل وحدة دالت كلمة كلمة. هاي شو تقول؟ تقول مو قالت امي لا تحجون، واختها قالت لها ما حكينا هواي، كل وحدة قالت كلمة كلمة. حبيبتي اقاربنا البارحة توفى، ما اريد ازوج ولدي هسه، غير وقت من اريد ازوجهم اجي عليكم. يلا مع السلامة.